معروفين بصحتهم. الناس كملك تاع هادو. ما تكاوش الناس كملك تاع هادو. القعدة تاعنا تاع الربيع، وهذه هي المائدة تاع الربيع. حنا نحاولوا بقدر المستطاع باش نحافظوا على هذا الربيع تاعنا. انا سميته الربيع الشلفي لاخاطش علاه الناس كاين اللي ما يقدروش يخرجوا بزاف للربيع. انا اليوم جبنا لهم كاع العشبه اللي كاينه في الربيع، حتى الثمار اللي كاينه في الربيع، الاكلة اللي كاينه في الربيع جبناها لهم اليوم هنايا في الافتتاح هذا تاع شهر التراث، تاع شهر التراث. وزدنا حتى القعدة والمائدة تاع الدوم. عندنا تاع الفليو وعندنا تاع تيمرسات. هادو الاعشاب اللي يكونوا دوك في الربيع. احنا هاد الاعشاب نديروهم كسره باش تلون، يعني تلون الدم تاع الانسان.